كتقول مسرحيه، يعني نتايا الى امور واحد الرسالة للصحافه الحزبيه اللي بحكم هذه الانتخابات هذه شي كيبغي يدمر في شي باش شي يطلع وكذا وكذا، وهذه الامور هذه الضيقه، فهمتي، ومخلصين في هذا الباب هذا. انا بغيت نقول لكم صيفطوا لي les devis ديالكم. درتيو عليا ما كفى، درتيو لي de l'RP gratuit، انا يبدو لي انكم خصكم تخلصوا. واحد الرسالة للمغاربة بصفة عامه، كنطلب منكم المسامحة صراحة ليكم نتوما، ماشي الاخرين، ليكم نتوما. علاش؟ لان ما عرفتش نعبر. ملي كتقول مسرحيه، يعني نتايا الى امور ديالك avançات، فكيتي شي مشاكل اللي بانت لك انها injuste، يعني راك ساكت على شي حوايج. تقدر تفهم بهذه القضية ونفهمها بهذه القضيه، وعليها كنعتذر لانه ما عرفتش نعبر. راه ماشي دائما نقدر نجيبها في l'ordre، ماشي دائما نقدر نجيب هذا، ولكن تنتحمل المسؤولية ديال سوء التعبير ديالي وممكن واحد الانفعال اللي كان دفاعا، بحال اللي خوك ملي كتلقاه تحقر، حقر عليه شي واحد هو اصلا ما لعبش حتى في ذاك الماتش، تتخرج كدير واحد la réaction اللي تقدر تكون كبيره. نقدروا نفهموها من هذا الباب. يعني ملي كنقول ان شي حاجة خصها الاصلاح، راه ما كن attaquerش مثلا في هذا le cas السي التهراوي او فهمتي، ما عنديش اشكال مع الشخص، كيكون مشكل في هذاك الظرفيه. تبارك الله عليكم، حفظكم الله، وما تنساوش les devis.